وراهم مش مشكل. احنا تو المشكلة وين؟ اللجان اللي يحكيوا عليه. Ce sont des machines à laver. غسالات. شوف الاسامي اللي فيها. لا لا، ما سامحني، اللجان هذه فيها راهو كلهم السادة جمعية. لو اسمعني، شبيك عايش في دنيا اخرى؟ برا شوف شكون فيهم اللجان، اسم ناس تحب تدخل machine à laver، نسميها كل واحدة تسميها machine à laver، يدخل machine à laver يتنظف، يحب يخرجوه. عاملين لهم machine. شكون توا يبدا عضو لجنة ويبدا حاجات فاسد هو؟ مازالش يحاسبوا حد. حاضرين مع معلومة كبيرة. أحد رؤساء اللجان زعما خوه عنده ولاية تاع فساد، فمش كيفاش يحبوا يتعالجوا؟ Sous quels critères؟ علاش ما يكونوش؟ احنا سيدي ما حسناش، احنا كل شوف، احنا ما حسناش اعضاء اللجان، احنا حاجتنا باش نكونوا مراقبين للجان، قاضي عدل شهاد وعدل منفذ، راقبوا اللجان، سأل العمل نتاعها شنو. الحين اللجان باش تحكم كيما تحب، تطلع ملف كيما تحب، معقول هذا دريس ولا؟ المصلحات.